السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناه ديالي مع واحد الوصفه طبيعيه، يعني بالطب، داخله في الطب ديال الاعشاب. غادي نحضر معكم واحد سيرو او محلول فعال للكحبه ونزلات ديال البرد وجميع انواع سميتو الجاف. واتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم. غير تبعوا المراحل، راها فعاله ومجربه وخاصه بالاطفال وحتى كبار السن. غير جربوها، راها سريعه التحضير وبحد المقادير اللي هي بسيطه في متناول الجميع. بالنسبه للمقادير، اول حاجه غنحتاجو الخزامه، غنحتاجو كركوبه ديال الثومه، ملعقه كبيره ديال السكر كلاصي، كاس ونصف ديال الماء ديال العنبه، كاس ونصف ديال العنبه ديال الماء. هادو هما المقادير. من العناصر اللي راح تجي الوصفه ديال اليوم. بالنسبه لطريقه تحضير الوصفه ديال اليوم، غناخذ واحد الكسرونه نديرو فيها الماء، كاس ونص ديال الماء ديال العنبه، تقريبا كاس كبير. نضيفو السكر كلاصي، ملعقه كبيره ديال السكر كلاصي، خزامه، الكركوبه ديال الثومه. هذه اول مرحله اللي غنديرو باش نحضروا الوصفه ديال اليوم. نحركوهم بواحد الملعقه خشبيه، ديت الكسرونه وحطيتها فوق النار كتغلى بالطريقه امامكم. نخليوها تغلى، نحطوها تقريبا على كاس ديال الماء. درنا كاس ونص ديال الماء، نخليوها تغلى، تيبقى عندنا قياس ديال كاس ديال الماء ونحيدوها. اخيرا وصلنا للشكل النهائي لوصفه اليوم، اللي كان عباره عن محلول او سيرو ضد الكحبه، كينفع للدراري الصغار في هاد النزلات ديال البرد. هذا هو الشكل النهائي ديالو، راه سريع التحضير، غير جربوه. هذا هو الشكل النهائي ديالو، سريع التحضير. وصفيته ونديرو في هاد القاروره هذه، نعطيو للدراري الصغار ملعقه في ما يحس بهم انهم كيكحبوا. نتمنى وصفه اليوم تعجبكم. ما تنسوناش في الاشتراك، ديروا ابوني ولايك باش يوصلكم الجديد.